إعلان وزارة الشباب والرياضة عن حدث رياضي مهم. أنا طبعا بشكر الدكتور أشرف صبحي وزير الشباب والرياضة على إن هو يعني صمم إن يعلن الحدث أو يعلن الحدث من وزارة النقل. إحنا مش هنعمل أي حاجة غير إن هو طبعا هو جاي عن وزارة النقل كأرض ليه هتجرى عليها البطولة، وهو اللي بيمثلنا في الموضوع ده يعني، او الارض بتاعتنا هي طريق او الطريق الدائري لمدينه الغردقه. الطريق الدائري لمدينه الغردقه ده يعني هنرفع كفاءته وهنجدده في اطار الاعداد واستعداد مصر لهذه البطوله. مش ال 31 كيلو فقط بتوع الطريق الدائري اللي هم خارج الحركه الداخليه للغردقه، ولكن طبعا ضيوفنا اللي جايين دول كلهم عايزين يروحوا ويتحركوا الى فنادق الغردقه ومنتجعات الغردقه، فبالتالي الموضوع مش ال 31 كيلو فقط بس يا حسام، ده ال 31 كيلو بالاضافه الى كل الطرق والمرافق الداخليه لمنطقه الغردقه ان شاء الله. بالاضافه الى ما يتم تنفيذه او البلد بيتم تنفيذه في طرق البحر الاحمر كلها، سواء الغردقه بتتربط مع مرسى علم او مع سفاجه او فوق مع الزعفرانه، يعني كل ان شاء الله باذن الله المنطقه دي هتستفيد على حس البطوله اللي الدكتور اشرف ان شاء الله باذن الله هيكلمكم عنها دلوقتي بشكل مستفيض اكبر، وربنا يوفقنا جميعا ان شاء الله كمصريين، مش وزاره الشباب فقط ولا وزاره النقل فقط، على استضافه هذه الاحداث العالميه الكبرى اللي من شانها طبعا غير ان هي طبعا ده زياده لرواج الرياضه في مصر وفي العالم كله، ويعني تسهيل تنفيذ بطولات في وقت صعب فيه تنفيذ بطولات في اطار طبعا يعني تامين الناس من كورونا وفيروس كورونا. ربنا يوفقنا ان شاء الله باذن الله، نقدر نساعد وزاره الشباب ان احنا نعمل لهم طرق كويسه، نعمل لهم مرافق كويسه عشان ينفذوا باذن الله احسن بطوله، تبقى يعني حاجه كبيره لمصر، ومسجل ان شاء الله باذن الله لوزاره الشباب المصريه في سجل البطولات والاحداث الرياضيه الكبرى اللي بتتعمل في يعني اليومين دول في اطار دعم واهتمام وتوجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي. كل الشكر والتقدير لمعالي الوزير على المسانده الكبيره، وكمان احنا بنعمل المؤتمر الصحفي تقريبا قبل سنه من البطوله، تقريبا هتبقى في نوفمبر 2021، يعني اخر السنه اللي موجوده ديت، ويعني بدانا انيشيال قبل كده ومبدئي. النهارده بنؤكد في المؤتمر الصحفي عشان نقول احنا بنخطط لاعمالنا وليست مجرد العمل. اكيد في تنسيق تام مع يعني معالي محافظ البحر الاحمر اللي هو عمرو حنفي، واكيد مع معالي وزير السياحه ان شاء الله، علشان نخرج المضمون بما ينبغي ان يكون، لان دي مصر. انا بشكر كمان مره معالي الوزير على هذا الدعم الكبير، ويسعدني اني اطلب هذه الفعاليه من وزاره النقل. متشكرين جدا. العفو يا فندم، ربنا يكرمك. وده انا حتى قلت احنا بنعمل كحكومه، وانا اليوم بتشرفت ان انا سعيد وزير النقل وانا بقول الكلام ده. احنا بنعمل كحكومه واحده كفريق واحد تحت يعني قياده وتوجيه رئيس للحكومه وفخامه الرئيس عبد الفتاح السيسي. كلنا واحد ودي مصلحه بلدنا، وده فعلا العمل المشترك بمعناه الحقيقي. احنا يا فندم تحت امر وزاره الشباب والرياضه اللي هي بتعمل لصالح مصر، فاحنا لازم نكون جزء من هذا العمل الكبير ان شاء الله. متشكرين ونوعدكم ان شاء الله كل حاجه. في فيديو بس لو سمحتوا تشوفوه تسجلوه.
ربنا يوفقك ان شاء الله.